السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده هنعمل كحك العيد في عجان رافال الجديد، وهنعمل كمان ريفيو عن العجان وهوريكم مكوناته وفتح صندوقه. العجان ده بيقولوا ان هو تابع لشركة مصرية جديدة، وبيشكروا فيه جدا جدا، فانا جبته وما رضيتش اعمل عنه الريفيو الا لما استخدمه كده فتره واقول لكم رايي فيه. هو سعة 10 لتر و 2200 واط وست سرعات. بيجي معاه 3 اسلحه، سلاح الخفق وسلاح العجن وسلاح كمان الخلط. العجان المفروض ان هو موجود ب الوان كتيره، منه الاسود والنبيتي والروز جولد، وده اللي انا اخترته، وكمان السيلفر والابيض. دي الكرتونه بتاعته. انا بفتحها معاكم لاول مره. بيجي معاها دورق كده، بيبقى مدرج وخامته متينه جدا من الاكليريك، فبينفع جدا بقى في المكونات ان هو مدرج يعني، فليه فايده كويسه جدا. ده كتاب الارشادات، انا طبعا قريت فيه كتير قبل ما يعني اطلع على الفيديو ده. هم قايلين صراحه ان بالنسبه للعجن التقيل دي اهم حاجه بنجيب العجان عشانها. بيقولوا ان هو بياخد كيلو 300 دقيق مع المكونات السائله بتاعته، في الاخر يوصل ل 2 كيلو في الحله يتعجن. بس انا مع استخدامي ليه، انا بصراحه عملت 2 كيلو كحك، يعني 2 كيلو دقيق، وحطيت عليه باقي المكونات، يعني وصل لاكتر من اللي هم بيقولوا عليه، وكان نتيجته حلوه جدا. ده صندوق صغير بيجي جوه الكرتونه الكبيره. ده الدورق اللي قلت لكم عليه، وده سلاح الخفق بتاع البيض وبتاع الكريم شانتيه. ده بتاع العجن الخفيف زي الكيكات والبسكوتات. الخامة هنا حلوة جدا، مفيش أي أجزاء من البلاستيك خالص، كلها معدن، ومعدن كمان خامته حلوة جدا وتقيل. يعني الأسلحة محملة وتقيلة ما شاء الله عليها. ومع استخدامي ليه فهي فعلا حلوة جدا جدا، وادتني نتيجة حلوة قوي في المعجنات وفي الكحك وفي حاجات كتير قوي. دي بقى العلبة التانية اللي بتيجي مع الكرتونة، بيبقى فيها مكونات المفرمة. المفرمه طبعا بتنفعنا في فرم حاجات كتير، وان شاء الله يعني هنزل لكم. انا جربت كل ده، جربت كل المكونات، وان شاء الله هنزل لكم فيديوهات بالحاجات اللي انا جربتها. المفرمه حلوه قوي قوي في فرم اللحوم، وعملت فيها كمان كفته رز، وعملت فيها كوبيبه، فما شاء الله بصراحه حلو جدا جدا. ده شهاده الضمان، هو ضمان سنتين. بيجي معاه برضو يعني زي العلبة دي كده، بيبقى فيها وشوش مختلفة للفرم، وبيجي معاها القطعة دي اللي بيتعمل فيها الكوبيبة، وكمان بيجي معاها لحشو الممبار الجزء ده. كل ده بيركب في المفرمة، وكل حاجة ليها استخداماتها، وإن شاء الله هننزل بيها كل حاجة، هننزل بيها فيديو. ما شاء الله العجان حلو جدا جدا، وسعره حلو قوي، هقول لكم على سعره في آخر الفيديو. ده بقى باقي المكونات. دي البولة بتاعته، الحلة بتاعته حلوة جدا جدا وغويطة، وكمان تقيلة من نوع الستانلس. فبصراحة حلوة، يعني حتى لما حطيت فيها 2 كيلو دقيق كانت يعني واخدين راحتهم وبيتعجنوا بطريقة سهلة وسلسة. ده الجهاز بقى نفسه. اللون ده انا اللي اخترته، اللي هو الروز جولد. هنجربه بقى مع بعض. هو فيه 6 سرعات، وكمان في ميزة حلوة جدا، ان انت يعني لو اشتغلتي اكتر من اللازم عليه، والمفروض ان هو طبعا هيسخن، فبيفصل من نفسه لو هيسخن، يعني حفاظا على الموتور. فدي حاجة كويسة جدا جدا فيه، يعني عشان ساعات الواحد بيبقى مثلا في العيد وهنعمل حاجات كتير وورا بعض، فبيتوه عن بالنا ان احنا نريح الموتور شوية. فهو لو سخن بيفصل لوحده لحد ما يبرد ويرجع تاني يشتغل. انا بوريكم كده سرعة سرعة، ما شاء الله السرعة الأخيرة بتاعته رهيبة جدا جدا. وانا جربتها في الكريم شانتيه، حلوة جدا جدا وفرقت كتير. يعني انا كنت بستخدم المضرب الكهربائي، لا فرق في الكمية وفرق في القوام كمان. ده الجزء بقى الخاص بتركيب المفرمة. بنحط المفرمة كده بميلة ناحية اليمين، وبعد كده بنضغط عليها لجوه، وبنسمع تكة الأمان علشان نعرف إن المفرمة اتركبت صح. إن شاء الله هيبقى فيه فيديوهات تانية، فيديو بقى تفصيلي عن المفرمة وهنستخدمها مع بعض. النهاردة بس جربنا مع بعض العجين التقيل زي عجين الكحك، وهنعمله إن شاء الله مع بعض.
انا معايا هي مكونات الكحك. اول حاجه هناخد كوبايتين الا ربع، يعني 350 مللي ميه دافيه. هنحط عليهم كيسين من الخميره الفوريه. هو الكيس تقريبا 11 جرام او 10 جرام، فاحنا بناخد الكيسين على مقدار 2 كيلو دقيق. وبنحط معاهم معلقتين كبار من السكر وبنقلبهم وبنسيبهم بقى يتفاعلوا كده مع بعض. تمام كده. بندوب السكر والميه تكون دافيه، يعني مش بارده ولا سخنه، علشان ما تموتش الخميره. ده الدقيق بتاعنا 2 كيلو منخولين ومحطوط عليهم ذره من الملح. خدنا عليهم معلقه صغيره من البيكنج باودر، وحطيت برضو معلقتين صغيرين من ريحة الكحك. المعالق دي المعالق المعيارية، أصغر مقاس فيها. خدت منها معلقة البيكنج باودر ومعلقتين من ريحة الكحك أو بهارات الكحك زي ما بتسموها يعني. هنقلب بقى المكونات كلها في بولة العجين. طبعا أنا حطيت السمنة على النار. أنا ال2 كيلو دقيق دول بحط لهم الكيلو دقيق بياخد معايا 550 جرام سمنة. فدول 2 كيلو حطيت عليهم كيلو و100 سمنة. حطيت كيلو من انا استخدمت هنا الكريستال الصفرا، بتبقى حلوة جدا. حطيت على النار تقدح. وحطيت هنا في الدقيق، حطيت 4 معالق كبار من المعالق المعيارية سمسم. وخدت جزء كده من الدقيق علشان اختبر السمنة قدحت ولا لا، وما شاء الله لقيتها فعلا قدحت. هنزل بيها بقى على السمسم علشان يتحمص، وكمان السمنة بتبقى سخنة جدا فبتحمص كمان معايا الدقيق، وبيدينا الطعم المميز والريحة المميزة للكحك بتاع زمان بتاع أهالينا، اللي هو مختلف خالص عن اللي بيتباع دلوقتي في المحلات. بنقلب طبعا كده بمعلقة طويلة، لأن طبعا بيبقى سخن جدا جدا. وهنبتدي بقى نحطه في العجان بتاعنا علشان يتبس. أحسن حاجة في موضوع العجان ده إن انتي تقدري تبسي الدقيق مع السمنة وهي سخنة جدا جدا. طبعا احنا لو بنبس على ايدينا مش بنقدر نبس في درجة الحرارة دي، فبرضو النتيجة اختلفت خالص. هنفضل بقى نبس فيه كده بالعجان لحد ما اوريكي القوام اللي احنا عايزين نوصل. دي الخميره بالميه والسكر ما شاء الله تفاعلت. بحط عليها كيس من الفانيليا بيدي ريحه حلوه جدا جدا. الريحه دي بنشمها لما نيجي نمشي بقى جنب محل حلويات او كده ايام العيد بالذات، فالريحه دي بتبقى مميزه جدا للكحك بتاع المحلات. هوريكي القوام. قوام عامل زي بالظبط الدقيق لما بنقلبه في السمنه ساعه ما بنعمل البشاميل. تحسيه دقيق كده يعني مقطع، يعني هايش قوي ومقطع، يعني شبه الكريمه كده. ولازم لو هتعملي حتى على ايديكي تقدري تبسي فيه لحد ما يوصل للقوام ده، لان هو ده اللي بيخلي الكحكايه ناعمه جدا ومش مستحمله ودايبه. بصي كانها كريمه خالص، او بالظبط شبه الدقيق لما بنحمره في السمنه واحنا بنعمل البشاميل. كده احنا خلاص وصلنا للقوام اللي احنا عايزينه. وما شاء الله العجان برضو حلو جدا جدا، واخد 2 كيلو دقيق مرتاح. هننزل بقى بيه الميه بالخميره. اول ما ننزل بيه السوائل، اذا كان بقى بتعجني بلبن او بميه زي كده، اول ما تنزل السوائل على الدقيق لازم ما تعجنيش خالص. يعني احنا في الوقت ده بنلم بس المكونات مع بعض وبندخل الميه بالخميره في الدقيق، لان احنا لو عجنا كتير الدقيق بيعمل عرق والكحكايه تبقى معضمه معاكي حتى لو مقاديرك مظبوطه. فاحسن حاجه ان احنا ما نعجنش خالص، احنا مجرد بندخل السوائل مع الدقيق والسمن وبس. ادي القوام اهو اللي احنا عايزينه. بص ما شاء الله عجينه طريه جدا جدا وفي نفس الوقت مش ملزقه. ولما بكورها كده بين ايديا واضغط عليها ما بتشققش خالص من اي جهه من جهتها يعني. انا شلت هنا السلاح، وبعد كده زي ما قلت لكم انا بحط كيلو 100 سمنه على ال2 كيلو دقيق. بس انا بقدح السمنه اللي هي النباتي الكريستال، وبحط بعد كده بعد ما بخلص خالص عجن بضيف 100 جرام من السمنه البلدي. انا كان عندي سمنه بلدي جاموسي زبده يعني، وكنت مسيحاها وعملتها سمنه. ادي ال 100 جرام اهو. بتفرق جدا جدا برضو في طعم الكحكايه وفي قوامها. وانا ما بحطهاش تقدح مع باقي السمنه، لانها كده كده هي مقدوحه، لان احنا محولينها من زبده لسمنه.
فانا هحطها تاني تلف لفتين بس مع السمنه، ويبقى كده تمام خالص. خلاص خلصنا عجن، وهنبتدي بقى نشكل فيها. القوام كمان اختلف خالص، بص عامل ازاي، تحفه تحفه. العجينه عامله زي الملبن، طريه جدا جدا، وفي نفس الوقت ولا بتشقق ولا بتلزق ولا اي حاجه. المقدار ده مظبوط جدا جدا جدا. جربيه وان شاء الله هتعجبك النتيجه جدا. هنضغط بقى كده على نلم يعني العجينه كده في البوله ونغطيها بالبلاستيك راب، وبعد كده بحط عليها فوطه. انا مش بسيبها تخمر قوي، يعني هي نص ساعه بس مش اكتر. وبعد كده ابتدي اشكل فيها على طول. انا شكلت شويه كده، وبعد كده هشكل معاكم برضو. انا عايزه بس اوريكي قوام العجينه اللي في العجان، هي مش ملمومه قوي، فيا ريت ما نزودش سوائل ولا نزود اي حاجه، هي كده مظبوطه جدا جدا. مش لازم تبقى ملمومه قوي على بعضها. فاحنا بناخد قطعه في ايدينا كده نخدمها، وبعد كده بنكورها ونضغط عليها نعملها كحكايه. وطبعا بقى التشكيل ده زي ما انت عايزه، بالبصامه او بالمنقاش زي ما تحبي. في الوقت ده بقى انا شغلت الفرن على درجه حراره 170. ولاني انا الفرن بتاعي فيه مشكله ان هو بيحمر تحت اسرع كتير من فوق، فانا برفع الرف بتاعي لاخر درجه فوق قبل الشوايه. هو المفروض طبعا بيستوي في الرف اللي في النص، بس انا عشان مشكله الفرن عندي برفع الرف لحد اخر حاجه قبل الشوايه. وطبعا احنا بنشغل الفرن من تحت بس، ما بنشغلش الشوايه خالص. هو عقبال ما تحت بيستوي يكون فوق خد لون خفيف، وبيبقى كده تمام كويس جدا. يعني انا تقييمي للعجان، انا ما شاء الله دلوقتي جايباه من شهر تقريبا 2. حلو جدا جدا ما شاء الله، يعني عمل لي كل حاجه. وفي فيديوهات كتير ان شاء الله انزلها لكم، عملت بيها مخبوزات، وعملت بيها ميني بيتزا، وعملت بيها كمان خلية النحل، وعملت كمان الكبيبه وكفتة الرز وفرمت لحمة. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. حلو جدا. ساعة ما جبت العجان ده كان سعره 2275، 2750، 2750. دلوقتي تقريبا غالي تاني يعني تقريبا كده. دي كمية الكحك. انا دخلته بقى الفرن بعد ما سبته نص ساعة كده يرتاح. وده شكله ما شاء الله طالع خمران وناعم جدا جدا. وما شاء الله برضو العجان فرق قوي قوي في طريقة العجن وطريقة البس. بصوا يعني كحكاية بتتكلم عن نفسها، مش مستحملة حاجة خالص زي ما انتم شايفين. ما شاء الله تبارك الله. يا ريت تجربوا ان المقدار ده، وتقولي رأيكم في الكومنتات. وما تنسونيش بقى بدعوة حلوة. وان شاء الله هنعمل مع بعض وصفات تانية كتير في العجان، وفي حاجات تانية كتير ان شاء الله. ودي نتيجته النهائية. انا سكرت حبة بقى كده عشان تدوقوه علشان تشوفوه انا اللي بدوقه. ما شاء الله تحفة تحفة تحفة. يا رب تكون الوصفة عجبتكم، وكنت يا ريت تكون ضيفة خفيفة عليكم. أسيبكم بقى في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.